من الشربات اللي كنعتمد عليها في الحمية ديالي الخضر الصليبية، شوربة الخضر الصليبية اللي عندنا فيها القزبور ومعدنوس، كرافس، عندنا شوربة العظام واحد القطعة منها، ملفوف الاخضر، كاين الكرومب هذا الابيض، بصل، عندنا البورو. التوابل اللي تنعمل هما هادو: عندنا قزبر المجفف، عندنا الكركم، الزنجبيل، شوية البزار، وزيت الزيتون بطبيعة الحال. ناخذ المكونات كلهم نعملوهم، نعملو التوابل، المكونات كلها. هذه اعتمدت عليها بزاف لانها غذاء ودواء، صراحة غذاء ودواء البنات، هي غذاء ودواء. هنا ضفت الشوربة ديال العظام ديال الجمل اللي كنعتمد عليها حتى هي بزاف، وغادي نضيف زيت الزيتون والماء. الملحة ما كنديرهاش لان الخضر الصليبية مالحة. نضيفوا الماء ونخلوها على النار، ومن بعد غادي نطحنوها. هذه كنستعملها جوج مرات في اليوم، جوج مرات، كل مرة شوربة من نوع. اليوم عندنا هاد الشوربة، هاد النوع هذا اللي استخدمت فيه هاد المكونات، مرة اخرى ثاني كنبدل.